بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى شيخ الإمام الهمام أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعطي المؤلفة قلوبهم وغيرهم من الخمس ونحوه. رواه عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: وبه قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعروة بن الزبير أن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال لي: يا حكيم، إن هذا المال غدر حلوة، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم: فقلت: يا رسول الله، والذي بعثك بالحق لا أزرع لا أرزق أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا، ثم إن عمر دعاه ليعطيه فأبى أن يقبل منه، فقال: يا معشر المسلمين، إني أعرض عليه حقه الذي قسمه الله عز وجل له من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه. فلم يرزق حكيم أحدا من الناس شيئا بعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى توفي. وبه قال: حدثنا أبو النعمان قال: حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: يا رسول الله، إنه كان علي اعتكاف يوم في الجاهلية فأمره أن يفي به. قال: وأصاب عمر جاريتين من سبي حنين فوضعهما في بعض بيوت مكة. قال: فمن رسول الله صلى الله عليه وسلم على سبي حنين فجعلوا يسعون بالسكك. فقال عمر: يا عبد الله، انظر ما هذا. فقال: من رسول الله صلى الله عليه وسلم على السبي. فقال: اذهب فأرسل الجاريتين. قال نافع: ولم يعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجعرانة، ولم يعتمر لم يخف على عبد الله. وزاد جرير بن حازم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر وقال: من الخمس. وقال: ورواه معمر عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهم في النذر ولم يقل يوم. وبه قال: حدثنا موسى بن إسماعيل قال: حدثنا جرير بن حازم قال: حدثنا الحسن قال: حدثني عمرو بن تغلب قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما ومنع آخرين فكأنهم عتبوا عليه، فقال: إني أعطي قوما أخاف ضلعهم وجزعهم، وأكل قوما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الخير والغنى، منهم عمرو بن تغلب. فقال عمرو بن تغلب: ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم. زاد أبو عاصم عن جرير قال: سمعت الحسن يقول: حدثنا عمرو بن تغلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بمال أو بسبي فقسمه بهذا. وبه قال: حدثنا أبو الوليد قال: حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إني أعطي قريشا أتألف قلوبهم وأتألفهم لأنهم حديث عهد بجاهلية. وبه قال: حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب قال: حدثنا الزهري قال: أخبرني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن ناسا من الأنصار قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم حين أفاء الله على رسوله صلى الله عليه وسلم من أموال هوازن:
ما أفاء الله فطفق يعطي رجالا من قريش 100 من الإبل، فقالوا يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي قريشا ويدعنا وسيوفنا تقطر من دمائهم. قال أنس فحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمقالتهم، فأرسل إلى الأنصار فجمعهم في قبة من أدم ولم يدع معهم أحدا غيرهم. فلما اجتمعوا جاءهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما كان حديث بلغني عنكم؟ قال له فقهاؤهم أما له رأينا يا رسول الله، فلم يقولوا شيئا. وأما أناس منا حديثة أسنانهم فقالوا يغفر الله لرسول الله يعطي قريشا ويترك الأنصار وسيوفنا تقطر من دمائهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أعطي رجالا حديث عهدهم بكفر، أما ترضون أن يذهب الناس بالأموال وترجعوا إلى رحالكم برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فوالله ما تنقلبون به خير مما ينقلبون به. قالوا بلى يا رسول الله قد رضينا. فقال لهم إنكم سترون بعدي إثرة شديدة فاصبروا حتى تلقوا الله ورسوله على الحوض. قال أنس فلم نصبر. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال ويسي قال حدثنا إبراهيم عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عن عمر بن محمد بن جبير بن مطعم أن محمد بن جبير قال أخبرني جبير بن مطعم أنه بينه ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه الناس مقبلا من حنين، علقت برسول الله صلى الله عليه وسلم الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة فخطبت رداءه فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال أعطوني ردائي، فلو كان عدد هذه العظاء نعما لقسمته بينكم ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذوبا ولا جبانا. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا مالك عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشية فأدركه أعرابي فجذبه جذبة شديدة حتى نظرت إلى دفعة عاتق النبي صلى الله عليه وسلم قد أثرت به حاشية الرداء من شدة جذبته، ثم قال مر لي من مال الله الذي عندك، فالتفت إليه فضحك ثم أمر له بعطاء. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما كان يوم حنين آثر النبي صلى الله عليه وسلم أناسا في القسمة، أعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل وأعطى عيينة مثل ذلك وأعطى أناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. قال رجل والله إن هذه القسمة ما عجل فيها أو ما أريد فيه وجه الله، فقلت والله لأخبرن النبي صلى الله عليه وسلم، فأتيته فأخبرته فقال فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ رحم الله موسى قد أوذي بأشر من هذا فصبرا. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام قال أخبرني أبي عن أسماء بنت أبي بكر قالت كنت أنقل النوى من أرض الزبير الذي يقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأسي وهي مني على ثلثي فرسخ. وقال أبو ضمرة عن هشام عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقطع الزبير أرضا من أموال بني النضير. وبه قال حدثنا أحمد بن المقدام قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثني موسى بن عقبة قال أخبرني نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم أجل اليهود والنصارى من أرض الحجاز، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على أهل خيبر أراد أن يخرج اليهود منها، وكانت الأرض لما ظهر عليها لله وللرسول وللمسلمين، فسأل اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتركهم على أن يكفوا العمل ولهم نصف الثمر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نقركم على ذلك ما شئنا، فأقروا حتى أجلاهم عمر في إمالته لا ديماء أو أريحاء. باب ما يصيب من الطعام في أرض حرب. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة
أحمد عن حميد بن حلال عن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا محاصرين قصر خيبر فرمى إنسان بجراب فيه شحم فنسوت لأخذه فالتفت فإذا النبي صلى الله عليه وسلم فاستحييت منه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال كنا نصيب في مواسينا العسل والعنب فنأكله ولا نرفعه. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا الشيباني قال سمعت ابن أبي أوفى يقول أصابتنا مجاعة ليالي خيبر فلما كان يوم خيبر وقعنا في الحمر الأهلية فانتحرناها فلما غلت القدور نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم أكفئوا القدور ولا تطعموا من لحوم الحمر شيئا. قال عبد الله فقلنا إنما نهى النبي صلى الله عليه وسلم لأنها لم تخمس. قال وقال آخرون حرمها البتة. وسألت سعيد بن جبير فقال حرمها البتة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الجزية والموادعة مع أهل الذمة والحرب. وقول الله تعالى قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله إلى قوله وهم صاغرون يعني أذلاء والمسكنة مصدر المسكين أسكن من فلان أحوج منه ولم يذهب إلى السكون وما جاء في أخذ الجزية من اليهود والنصارى والمجوس والعجم. وقال ابن عيينة عن ابن أبي نجيح قلت لمجاهد ما شأن أهل الشام عليهم 4 دنانير وأهل اليمن عليهم دينار قال جعل ذلك من قبل اليسار. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت عمرا رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنت جالسا مع جابر بن زيد وعمر بن أوس فحدثهما بجالة سنة 70 عام حج مصعب بن الزبير بأهل البصرة عند درج زمزم قال كنت كاتبا لجزء بن معاوية عم الأحنف فأتانا كتاب عمر بن الخطاب قبل موته بسند فرقوا بين كل ذي محرم من المجوس ولم يكن عمر أخذ الجزية عن المجوس حتى شهد عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذها من مجوس هجرا. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة أنه أخبره أن عمرو بن عوف الأنصاري وهو حليف لبني عامر بن لؤي وكان شهد بدرا أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح إلى البحرين يأتي بجزيتهم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح أهل البحرين وأمر عليهم على ابن الحضرمية فقدم أبو عبيدة بمال من البحرين فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافت صلاة الصبح مع النبي صلى الله عليه وسلم فلما صلى بهم الفجر انصرف فتعرضوا له فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم وقال أظنكم وقد سمعتم أن أبا عبيدة قد جاء بشيء قالوا أجل يا رسول الله قال فأبشروا وأعملوا ما يسركم فوالله لا الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها وتهلككم كما أهلكتهم. وبه قال حدثنا الفضل بن يعقوب قال حدثنا عبد الله بن جعفر الرقي قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال حدثنا سعيد بن عبيد الله الثقفي قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني وزياد بن جبير عن جبير بن حيد قال بعث عمر الناس في أبناء الأنصار يقاتلون المشركين فأسلم هرمزان فقال إني مستشيرك في مغازي هذه قال نعم مثلها ومثل من فيها من الناس من عدو المسلمين مثل طائر له رأس وله جناحان وله رجلان فإن كسر أحد الجناحين نحبت الرجلان بجناح والرأس وإن كسر الجناح الآخر نحبت الرجلان والرأس وإن شدق الرأس ذهب الرجلان والجناحان والرأس
فالرأس كسرى والجناح قيصر والجناح الآخر فارس فمر المسلمين فلينفروا إلى كسرى. وقال بكر وزياد جميعا عن جبير بن حية قال فندبنا عمر واستعمل علينا النعمان بن مقرر حتى إذا كنا بأرض العدو وخرج علينا عامل كسرى في 40,000 فقال ترجمان له فقال ليكلمني رجل منكم فقال المغيرة سل عما شئت فقال ما أنتم فقال نحن ناس من العرب كنا في شقاء شديد وبلاء شديد نمس الجلد والنوى من الجوع ونلبس الوبر والشعر ونعبد الشجر والحجر فبينا نحن كذلك إذ بعث رب السماوات ورب الأراضين إلينا نبيا من أنفسنا نعرف أباه وأمه فأمرنا نبينا رسول ربنا أن نقاتلكم حتى تعبدوا الله وحده وتؤتوا الجزية وأخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم عن رسالة ربنا أنه من قتل منكم منا صار إلى الجنة في نعيم لم ير مثلها قط ومن بقي منا ملك رقابكم فقال النعمان ربما أشهدك الله مثلها مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يمسك ولم يخزك ولكني شهدت القتال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا كان إذا لم يقاتل في أول النهار انتظر حتى تهب الأرواح وتحضر الصلوات. باب إذا وادع الإمام ملك القرية هل يكون ذلك لبقيتهم؟ وبه قال حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن عمرو بن يحيى عن عباس بن ساعدي عن أبي حميد الساعدي قال عزمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوك وأهدى ملك أيلة للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء وكساه بردا وكتب لهم ببحرهم. باب الوصاة بآل ذمة رسول الله صلى الله عليه وسلم والذمة العهد والإيل القرابة. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو جمرة قال سمعت جويرية بن قدامة التميمي قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قلنا أوصنا يا أمير المؤمنين قال أوصيكم بذمة الله فإنه ذمة نبيكم ورزق عيالكم. باب ما أقطع النبي صلى الله عليه وسلم من البحرين وما وعد من مال البحرين والجزية ولمن يقسم البيع والجزية. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير عن يحيى بن سعيد قال سمعت أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار ليكتب لهم بالبحرين فقالوا لا والله حتى تكتب لإخواننا من قريش بمثلها فقال ذلك لهم ما شاء الله على ذلك يقولون له قال فإنكم سترون بعدي إفرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرني روح بن القاسم عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي لو قد جاءنا مال البحرين أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاء مال البحرين قال أبو بكر من كانت له عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عيدة فليأتني فأتيته فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان قال لي لو قد جاءنا مال البحرين لأعطيتك هكذا وهكذا وهكذا فقال لي اعدوه فعدوت حسوة فقال لي اعدها فعددتها فإذا هي 500 فأعطاني 1500. وقال إبراهيم بن طهمان عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه أوتي النبي صلى الله عليه وسلم بمال من البحرين فقال انصروه في المسجد وكان أكثر مال أوتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه العباس فقال يا رسول الله أعطني إني فاديت نفسي وفاديت عقيلا فقال خذ فحثى في ثوبه ثم ذهب يقله فلم يستطع فقال أمر بعضهم يرفعه إلي قال لا قال فارفعه أنت علي قال لا فنثر منه ثم ذهب يقله فلم يستطع فقال أمر بعضهم يرفعه علي قال لا قال فارفعه أنت علي قال لا فنثر منه ثم احتمله على كاهله ثم انطلق فما زال يتبعه بصره حتى خفي علينا عجبا من حرصه فما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمى منها درهم.
باب إثم من قتل معاهدا بغير جرم. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الحسن بن عمرو قال حدثنا مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها لتوجد من مسيرة 40 عاما. باب إخراج اليهود من جزيرة العرب. وقال عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم: أقركم ما أقركم الله به. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: بينما نحن في المسجد خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال: انطلقوا إلى يهود. فخرجنا حتى إذا جئنا بيت المدراس فقال: أسلموا تسلموا واعلموا أن الأرض لله ورسوله وإني أريد أن أجليكم من هذه الأرض فمن يجد منكم بماله شيئا فليبيعه وإلا فاعلموا أن الأرض لله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا ابن عيينة عن سليمان بن أبي مسلم الأحول أنه سمع سعيد بن جبير أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول: يوم الخميس وما يوم الخميس؟ ثم بكى حتى بل دمه الحصى. قلت: يا ابن عباس وما يوم الخميس؟ قال: اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه فقال: ائتوني بكتف أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده أبدا. فتنازعوا ولا ينبغي عند نبي تنازع. فقال: ما له أحد استفهموه. فقال: ذروني الذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه. فأمرهم بثلاث فقال: أخرجوا المشركين من جزيرة العرب وأجيزوا الوفد بنحو ما كنت أجيزهم. والثالثة إما أن سكت عنها وإما أن قالها فنسيتها. قال سفيان: هذا من قول سليمان. باب إذا غدر المشركون بالمسلمين هل يعفى عنهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: لما فتحت خيبر وهديت للنبي صلى الله عليه وسلم شاة فيها سم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أجمعوا لمن كان هاهنا من يهودا. فجمعوا له فقال: إني سائلكم عن شيء فهل أنتم صادقي عنه؟ فقالوا: نعم. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: من أبوكم؟ قالوا: فلان. فقال: كذبتم، بل أبوكم فلان. قالوا: صدقت. قال: فهل أنتم صادقي عن شيء إن سألت عنه؟ فقالوا: نعم يا أبا القاسم، وإن كذبنا عرفت كذبنا وكما عرفته في أبينا. فقال لهم: من أهل النار؟ قالوا: نكون فيها يسيرا ثم تخلفون فيها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يخطئوا فيها والله لا نخلفكم فيها أبدا. ثم قال: هل أنتم صادقي عن شيء سألتكم عنه؟ فقالوا: نعم يا أبا القاسم. قال: هل جعلتم في هذا الشاة سما؟ فقالوا: نعم. فقال: ما حملكم على ذلك؟ قالوا: أردنا إن كنت كاذبا نستريح منك وإن كنت نبيا لم يضرك. باب دعاء الإمام على من نكث عهدا. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا ثابت بن يزيد قال حدثنا عاصم قال: سألت أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم عن القنوت قال قبل الركوع. فقلت: إن فلانا يزعم أنك قلت بعد الركوع. فقال: كذب. ثم حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قنت شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من بني سليم. قال: بعث 40 أو قال 70 يشك فيه من القراء إلى أناس من المشركين فعرض لهم هؤلاء فقتلوهم وكان بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم عهد فما رأيته وجد على أحد ما وجد عليهم. باب أمان النساء وجوارهن. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره فسلمت عليه فقال: من هذه؟ فقلت: أنا أم هانئ بنت أبي طالب. فقال: مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتحفا في ثوب واحد. فقلت: يا رسول الله، زعم ابن أم
أخبرني علي أنه قاتل لقى رجلا قال قد أجرته فلان ابن هبيرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. قالت أم هانئ وذلك ضحى. باب ذمة المسلمين وجوارهم ووحدتهم يسعى بها أبناهم. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال خطبنا علي فقال ما عندنا كتاب نقرأه إلا كتاب الله تعالى وما في هذه الصحيفة فقال فيها الجراحات وأسنان الإبل والمدينة حرام ما بين عين إلى كذا فمن أحدث فيها حدثا أو آوى فيها محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا ومن تولى غير مواليه فعليه مثل ذلك وذمة المسلمين واحدة فمن أخبر مسلما فعليه مثل ذلك. باب إذا قالوا صبأنا ولم يحسنوا أسلمنا. وقال ابن عمر فجعل خالد يقتل فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد. وقال عمر إذا قال مدرس فقد آمنه إن الله يعلم الألسنة كلها وقال تكلم لا بأس. باب الموادعة والمصالحة مع المشركين بالمال وغيره وإثم من لم يبي بالعهد وإن جاءوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر هو ابن المفضل قال حدثنا يحيى عن بشير بن يسار عن سالم بن أبي حزمة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود بن زيد إلى خيبر وهي يومئذ صلح فتفرقا فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل وهو يتشحط في دمه قتيلا فدفنه ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وحويصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر وهو أحدث القوم فسكت فتكلما فقال أتحلفون وتستحقون دم قاتلكم أو قال صاحبكم قالوا وكيف نعرف ولم نشهد ولم نرى قال فتبرئكم يهود ب50 يمينا فقالوا كيف نأخذ أيمان قوم كفار فعقله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. باب فضل الوفاء بالعهد. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أخبره أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره أن أبا سفيان بن حرب بن أمية أخبره أن هرقل أرسل إليه برجل من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي مات فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا سفيان في كفار قريش. باب هل يعفى عن الذمي إذا سحر. وقال ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال سئل على من سحر من أهل العهد قبل قال بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صنع له ذلك فلم يقتل من صنعه وكان من أهل الكتاب. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم سحر حتى كان يخيل إليه أنه صنع شيء ولم يصنعه. باب ما يحذر من الغدر. وقول الله تعالى وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله الآية والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم الآية. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء بن زبر قال سمعت بكر بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع أبا إدريس قال سمعت عوف بن مالك رضي الله عنهم قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك وهو في قبة من أدم فقال اعدد ستا بين يدي الساعة موتي ثم فتح بيت المقدس ثم موتان يأخذ فيكم كقعاز الغنم ثم استفاضة المال حتى يعطي الرجل 100 دينار فيظل ساقطا ثم فتنة لا يبقى بيت من العرب إلا دخلته ثم هدنة تكون بينكم وبين بني الأسفل فيغدرون فيأتونكم تحت 80 غاية تحت كل غاية 12,000.
باب كيف ينبذ إلى أهل العهد. وقوله تعالى وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء الآية. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بعثني أبو بكر فيما يؤتي من يؤذن يوم النحر بمنى لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف في البيت عريان ويوم الحج الأكبر ويوم النحر إنما قيل الأكبر من أجل قول الناس الحج الأصغر فنبذ أبو بكر إلى الناس في ذلك العام فلم يحج عام حجة الوداع الذي حج فيه النبي صلى الله عليه وسلم مشرك. باب إثم من عاهد ثم غدر. وقول الله تعالى الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة الآية. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 خلال من كن فيه كان منافقا خالصا من إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر من كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن علي رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ما كتبنا عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا القرآن وما في هذه الصحيفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم المدينة حرام ما بين عائر إلى كذا فمن أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه عدل ولا صرف وذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم فمن أخبر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل ومن والى قوما بغير إذن مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل. قال وقال أبو موسى حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا إسحاق بن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنهم قال كيف أنتم إذا لم تجتبئوا دينارا ولا درهما. فقيل له وكيف ترى ذلك كائنا يا أبا هريرة؟ قال إي والذي نفس بأبي هريرة بيده عن قول الصادق المصدوق. قال عما ذلك؟ قال تنتهك ذمة الله وذمة رسوله فيشد الله قلوب أهل الذمة فيمنعون ما في أيديهم. باب وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا أبو حمزة قال سمعت الأعمش رضي الله عنه قال سألت أبا وائل شهدت الصفين قال نعم فسمعت سهل بن حنيف يقول اتهموا رأيكم رأيتني يوم أبي جندل ولو أستطيع أن أرد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم لرددته وما وضعنا أسيافنا على عواتقنا لأمر يفضعنا إلا أسهلنا بنا إلى أمر نعرفه غير أمرنا هذا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا يزيد بن عبد العزيز عن أبيه قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت قال حدثني أبو وائل قال كنا بالسفين فقام سهل بن حنيف فقال أيها الناس اتهموا أنفسكم فقال إنا كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية ولو نرى قتالا لقاتلنا. فجاء عمر بن الخطاب فقال يا رسول الله ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ فقال بلى. فقال أليس قتلانا في الجنة وقتلهم في النار؟ فقال بلى. قال فعلى ما نوصي الثانية في ديننا نرجو ولم يحكم الله بيننا وبينهم. قال يا ابن الخطاب إني رسول الله ولن يضيعني الله أبدا. فانطلق عمر إلى أبي بكر فقال له مثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه رسول الله ولن يضيعه الله أبدا. فنزلت سورة الفتح فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم على عمر إلى آخرها. فقال عمر يا رسول الله أو فتح هو؟ قال نعم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن هشام بن عروة عن أبيه عن أسماء بنت أبي بكر قالت قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد قريش إذ عاهدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومدتهم مع أبيها فاستفتت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن
أمي قدمت علي وهي راغبة أفأصلها؟ قال نعم صليها. باب المصالحة على 3 أيام أو وقت معلوم. وبه قال حدثنا أحمد بن عثمان بن حكيم قال حدثني شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف بن أبي إسحاق قال حدثني أبي عن أبي إسحاق قال حدثني أبو البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أراد أن يعتمر أرسل إلى أهل مكة يستأذنهم ليدخل مكة فاشترطوا عليه أن لا يقيم بها إلا 3 ليال ولا يدخلها إلا بجلبان السلاح ولا يدعو منهم أحدا. قال فأخذها يكتب الشرط بينهم علي بن أبي طالب فكتب هذا ما قضى عليه محمد رسول الله. قالوا لو علمنا أنك رسول الله لم نمنعك ولا بايعناك ولكن اكتب هذا ما قضى عليه محمد بن عبد الله. فقال أنا والله محمد بن عبد الله وأنا والله رسول الله. قال وكان لا يكتب فقال لعلي امحوا رسول الله. فقال علي والله لا أمحوه أبدا. قال فأرني فأراه إياه فمحاه النبي صلى الله عليه وسلم بيده. فلما دخل ومضت الأيام أتوا عليا فقالوا مر صاحبك فليرتحل فذكر ذلك علي لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم ثم ارتحل. باب الموادعة من غير وقت. وقول النبي صلى الله عليه وسلم أقركم على ما أقركم الله به. باب طرح جية المشركين بالبئر ولا يؤخذ لهم ثمن. وبه قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال أخبرني أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله عنه وتعالى عنه وعنهم قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد وحوله ناس من قريش من المشركين إذ جاءه عقبة بن أبي معيط بثلاث جزور فقذفه على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرفع رأسه حتى جاءت فاطمة فأخذت من ظهره ودعت على من صنع ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عليك الملأ من قريش اللهم عليك أبا جهل بن هشام وعقبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة وعقبة بن أبي معيط وأمية بن خلف وأبي بن خلف فلقد رأيتهم قتلوا يوم بدر فألقوا في بئر غير أمية أو أبي فإنه كان رجلا ضخما فلما جرروه وتقطعت أوصاله قبل أن يلقى في البئر. باب اسم الغادر للبر والفاجر. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سليمان الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل غادر لواء يوم القيامة. قال أحدهما ينصب وقال الآخر يرى يوم القيامة يعرف به. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكل غادر لواء ينصب بغدرته. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة لا هجرة ولكن جهاد ونية وإذا استنفرتم فانفروا. وقال يوم فتح مكة إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي ولم يحل لي ساعة إلا ساعة من نهار فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة لا يعضد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها ولا يقتلى خلاه. فقال العباس يا رسول الله إلا الإذخر فإنه لقينهم ولبيوتهم. قال إلا الإذخر. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الخلق. باب ما جاء في قول الله وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وقال الربيع بن خثيمة والحسن كل عليه هين وهين مثل لين ولين وميت وضيق وضيق أفأعيا علينا حين أنشاكم وأنشا خلقكم. اللغوب النص وطوارا كذا وطورا كذا عدا طوره أي قدره. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن جامع بن شتاب عن صفان بن محرز
عن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني تميم أبشروا، فقالوا بشرتنا فأعطنا، فتغير وجهه، فجاءه أهل اليمن فقال يا أهل اليمن اقبلوا البشرى، إذ لم يقبلها بنو تميم. قالوا قبلنا، فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بدء الخلق والعرش، فجاء رجل فقال يا عمران راحلتك تفلتت ليتني لم أكن. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا جامع بن شداد عن صفوان بن محرز أنه حدثه عن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه وعنهم قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وعقلت ناقتي بالباب، فأتاه ناس من بني تميم فقال اقبلوا البشرى يا بني تميم، قالوا قد بشرتنا فأعطنا مرتين. ثم دخل عليه ناس من اليمن فقال اقبلوا البشرى يا أهل اليمن، أن لم يقبلها بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله، قالوا جئناك لنسألك عن هذا الأمر، قال كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء وخلق السماوات والأرض، فنادى مناد ذهبت ناقتك يا ابن الحسين، فانطلقت فإذا هي تقطع دونها السراب، فوالله لوددت أني تركتها. وروى عيسى عن رقبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم مقاما فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم وأهل النار منازلهم، حفظ ذلك من حفظه ونسي من نسيه. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي شيبة عن أبي أحمد عن سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل شتمني ابن آدم وما ينبغي له أن يشتمني ويكذبني وما ينبغي له، أما شتمه إياي فقوله إن لي ولدا، وأما تكذيبه فقوله لن يعيدني كما بدأني. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن القرشي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قضى الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي. باب ما جاء في 7 أرضين وقول الله عز وجل الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن الآية، والسقف المرفوع السماء سمكها بناءها والحبك استواؤها وحسنها، أذنت سمعت وأطاعت وألقت أخرجت ما فيها من الموتى وتخلت عنهم طحاها دحاها بالساهرة وجه الأرض كان فيها الحيوان نومه مسارهم. وبه قال حدثنا علي بن علية عن علي بن المبارك قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن أبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه وعنهم وكانت بينه وبين أناس خصومة في أرض، فدخل على عائشة فذكر لها ذلك فقالت يا أبا سلمة اجتنب الأرض فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ظلم قيل شبر من الأرض توبقه من 7 أرضين. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله عن موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ شيئا من الأرض بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى 7 أرضين. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن محمد عن ابن أبي بكرة عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان قد استدار كهيئة يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله تعالى عنهم أنه خاصمته أروى في حق زعمت أنه انتقصه لها إلى مروان، فقال سعيد أنا أنتقص من حقها شيئا أشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أخذ شبرا من الأرض ظلما فإنه يطبقه يوم القيامة من 7 أرضين.
قال ابن أبي الزناد عن هشام عن النبي قال لي سعيد بن زيد دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم باب في النجوم وقال قتادة ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح خلق هذا النجوم لثلاث جعلها زينة للسماء ورجوما للشياطين وعلامات يهتدى بها ومن تأول فيها بغير حق أخطأ وأضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له به. فقال ابن عباس هشيما متغيرا والأب ما تأكله الأنام والأنام والخلق برزق حاجز. وقال مجاهد الفافا ملتفة والغلب الملتفة فراشا مهادا كقوله تعالى ولكم في الأرض مستقر نكتا قليلا. باب صفة الشمس والقمر بحسبان قال مجاهد كحسبان الرحى وقال غيره بحساب ومنازل لا يعدوانها. حسبان جماعة حساب مثل شهاب وشهبان ضحاها ضوءها أن يدرك القمر لا يستر ضوء أحدهما ضوء الآخر ولا ينبغي لهما ذلك. سابق النهار يتطالبان حديثين نسلق نخرج أحدهما من الآخر ويجري كل واحد منهما واهية وهيها تشققها أرجائها ما لم ينشق منها فهم على حافتيه كقولك على أرجاء البئر أغطش وجن أظلم. قال الحسن كبرت تكبر حتى تذهب ضوءها ويقال والليل وما وسق جمع من دابة اتسق استوى. خروج المنازل الشمس والقمر الحرور بالنهار مع الشمس. وقال ابن عباس والرؤوبة والحرور بالليل والسموم بالنهار. ويقال يولج يكور وليجة كل شيء دخلته في شيء. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر حين غربت الشمس أتدري أين تذهب؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنها تذهب حين تسجد تحت العرش فتستأذن فيؤذن لها ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها وتستأذن فلا يؤذن لها يقال لها ارجعي من حيث جئت فتطلع من مغربها فذلك قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا عبد الله الداناج قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر مكوران يوم القيامة. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه النبي عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه كان يخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشمس والقمر لا يخففان لموت أحد ولا لحياته ولكنهما آيتان من آيات الله فإذا رأيتموها فصلوا. وبه قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخففان لموت أحدهما ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خسفت الشمس قام فكبر وقرأ قراءة طويلة ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع رأسه فقال سمع الله لمن حمده وقام كما هو فقرأ قراءة طويلة وهي أدنى من القراءة الأولى ثم ركع ركوعا طويلا وهي أدنى من الركعة الأولى ثم سجد سجودا طويلا ثم فعل في الركعة الآخرة مثل ذلك ثم سلم وقد تجلت الشمس فخطب الناس فقال في كسوف الشمس والقمر إنهما آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتموها فافزعوا إلى الصلاة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته ولكنهما آيتان من آيات الله فإذا رأيتموها فصلوا. باب ما جاء في قوله تعالى وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته قاصفا تقصف كل شيء لواقها ملاقها ملقها أبصار ريح عاصف تفوق من الأرض إلى السماء كعمود فيه نار سر برد نشرا متفرقة. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالصبا وأهلكت عاد في الدبور. وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة في السماء أقبل وأدبر ودخل وخرج وتغير وجهه فإذا مطرت السماء سري عنه فعرفته عائشة ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما أدري لعله كما قال قوم. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ذكر الملائكة. وقال أنس بن مالك قال عبد الله بن سلام للنبي صلى الله عليه وسلم إن جبرائيل عدو اليهود من الملائكة. وقال ابن عباس لنحن الصافون الملائكة. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام عن قتادة وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد وهشام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن مالك بن سعسعة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بين أنا عند البيت بين النائم واليقظان فذكر رجلا بين الرجلين فأتيت بطست من ذهب ملآن حكمة وإيمانا فشق من النهر إلى مراق البطن ثم غسل البطن بماء زمزم ثم ملئ حكمة وإيمانا وأتيت بدابة أبيض دون البغل وفوق الحمار البراق فانطلقت مع جبرائيل حتى أتينا السماء الدنيا. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل ومن معك؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على آدم فسلمت عليه فقال مرحبا بك من ابن ونبي. فأتينا السماء الثانية. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على عيسى ويحيى فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الثالثة. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل من معك؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على يوسف فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الرابعة. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل من معك؟ قيل محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ قيل نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على إدريس فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الخامسة. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل ومن معك؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قيل نعم. قال مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتينا على هارون فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا على السماء السادسة. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل من معك؟ قيل محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ مرحبا به ونعم المجيء جاء. فأتيت على موسى فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فلما جاوزت بكى فقيل ما أبكاك؟ قال يا رب هذا الغلام الذي بعث بعدي يدخل الجنة من أمته أفضل مما يدخل من أمتي. فأتينا السماء السابعة. قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل من معك؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على إبراهيم فسلمت عليه فقال مرحبا بك من ابن ونبي. فرفع لي البيت المعمور فسألت جبرائيل فقال هذا البيت المعمور يصلي فيه كل يوم 70,000 ملك إذا خرجوا لم يعودوا آخر ما عليه. رفيت لي سدرة المنتهى فإذا نبيطها كأنه خلال هجر وورقها كأنه آذان الخيول. في أصلها 4 أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران. فسألت جبرائيل فقال أما الباطنان ففي الجنة وأما الظاهران فالفرات والنيل. ثم فرضت علي 50 صلاة فأقبلت حتى جئت موسى فقال ما صنعت؟ قلت فرضت علي 50 صلاة. قال أنا أعلم بالناس منك عالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فإن أمتك لا تطيق فرجع إلى ربك فسأله. فرجعت فسألته فجعلها 40 ثم مثله ثم 30 ثم مثله فجعل 20 ثم مثله فجعل 10. فأتيت موسى فقال مثله فجعلها 5. فأتيت موسى فقال ما صنعت؟ قلت جعلها 5. فقال مثله. قلت سلمت فنودي أني قد أمضيت فريضتي وخففت عبادي وأجزي الحسنة 10. فقال همام عن قتادة عن الحسن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم في البيت المعمور. وبه قال حدثنا الحسن بن الربيع قال حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن زيد بن وهب
قال عبد الله رضي الله تعالى عنه أنهم حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق قال إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله ملكا ويؤمر ب4 كلمات ويقال له اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فإن الرجل منكم ليعمل حتى ما يكون بينه وبين الجنة إلا ذراع فيسبق عليه كتابه فيعمل بعمل أهل النار ويعمل حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة النافع قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم وتابعه أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة النافع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب الله العبد نادى جبرائيل إن الله يحب فلانا فأحببه فيحبه جبرائيل فينادي جبرائيل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الملائكة تنزل في العنان وهو السحاب فتذكر الأمر قضي في السماء فتسترق الشياطين السمع فتسمع فتوحيه إلى الكهان فيكذبون معها 100 كذبة من عند أنفسهم. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن والأغر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول فإذا جلس الإمام طوى الصحف وجاءوا يستمعون الذكرى. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري عن سعيد بن المسيب رضي الله تعالى عنه قال مر عمر في المسجد وحسان ينشد فقال كنت أنشد فيه وفيه من هو خير منك ثم التفت إلى أبي هريرة رضي الله عنه فقال أنشدك بالله أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أجب عني اللهم أيده بروح القدس قال نعم. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان أهجهم أو قال هاجهم وجبرائيل معك. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت حميد بن هلال عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال كأني أنظر إلى غبار ساطع في سكة بني غنم. وزاد موسى موكب جبرائيل عليه السلام. وبه قال حدثنا فربة قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي قال كل ذاك يأتي الملك أحيانا في مثل صلصلة الجرس فيقسم عني وقد وعيت ما قال وهو أشده علي ويتمثل لي الملك أحيانا رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شيبان قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أنفق زوجين في سبيل الله دعته خزنة الجنة أي كله هلم فقال أبو بكر ذاك الذي لا تبع عليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرجو أن تكون منهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يا عائشة هذا جبرائيل يقرئ عليك السلام فقالت عليه السلام ورحمة الله وبركاته ترى ما لا أرى تريد النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمر بن ذر قال وحدثنا يحيى يعني بن جعفر قال حدثنا وكيع عن عمر بن ذر عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لجبرائيل ألا تزورنا أكثر مما تزورنا قال فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا الآية.
وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان عن يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأني جبرائيل على حرف فلم أزل أستزيد حتى انتهى إلى 7 أحرف. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبرائيل أجود بالخير من الريح المرسلة. وعن عبد الله قال أخبرنا معمر بهذا الإسناد نحوه. وروى أبو هريرة وفاطمة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن جبرائيل كان يعارضه القرآن. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر العصر شيئا فقال له عروة أما إن جبرائيل قد نزل فصلى إمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر اعلم ما تقول يا عروة. قال سمعت بشير بن أبي مسعود يقول سمعت أبا مسعود رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نزل جبرائيل فأمني فصليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه يحسو بأصابعه 5 صلوات. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن حبيب بن أبي ثابت عن زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لي جبرائيل من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة أو قال لم يدخل النار قال وإن زنى وإن سرق قال وإن. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الملائكة يتعاقبون ملائكة من الليل وملائكة من النهار ويجتمعون في صلاة الفجر والعصر ثم يعرج إليه الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم فيقول كيف تركتم عبادي فقالوا تركناهم يصلون وأتيناهم يصلون. باب إذا قال أحدكم آمين والملائكة في السماء آمين فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج عن إسماعيل بن أمية أن نافعا حدثوا أن القاسم بن محمد حدثوا عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت حشوت للنبي صلى الله عليه وسلم وسادة فيها تماثيل كأنها نمرقة فجاء فقام بين البابين وجعل يتغير وجهه فقلت ما لنا يا رسول الله؟ قال ما بال هذه الوسادة؟ قلت وسادة جعلتها لك لتضطجع عليها. قال أما علمت أن الملائكة لا تدخل بيتا فيه صورة وأن من صنع الصور يعذب يوم القيامة فيقول أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله أنه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه يقول سمعت أبا طلحة رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة تماثيل. وبه قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن بكير بن الأشج حدثه أن بسر بن سعيد حدثه أن زيد بن خالد الجهني حدثه ومع بسر بن سعيد عبيد الله الخولاني الذي كان في حجر ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثهما زيد بن خالد أن أبا طلحة رضي الله تعالى عنه حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخل الملائكة بيتا فيه صورة. قال بسر فمرض زيد بن خالد فعودناه فإذا نحن في بيته بستر فيه تصاوير فقلت لعبيد الله الخولاني ألم يحدثنا في التصاوير؟ فقال إنه قال إلا رقم في ثوب ألا سمعته؟ قلت لا. قال بلى قد ذكره. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر عن سالم من أبيه قال وعد النبي صلى الله عليه وسلم جبرائيل فقال إنا لا ندخل بيتا فيه صورة ولا كلب. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه والملائكة تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه ما لم يقم من صلاته أو يحدث. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك. قال سفيان في قراءة عبد الله ونادوا يا مالك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثته أنه قالت للنبي صلى الله عليه وسلم هل أتى عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد قال لقد لقيت من قومك ما لقيت وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل ابن عبد فلان فلم يجبني إلى ما أردت فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب فرفعت راسي فإذا أنا بسحابة قد أضلتني فنظرت فإذا فيها جبرائيل فناداني فقال إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك وقد بعث الله إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد فقال ذلك فما شئت إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. قال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبد الله عز وجل وحده ولا يشرك به شيئا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو إسحاق الشيباني قال سألت زر بن حبيش عن قول الله عز وجل فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال حدثنا ابن مسعود أنه رأى جبرائيل له 600 جناح. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه لقد رأى من آيات ربه الكبرى قال رأى رفرفا أخضر سد أفق السماء. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري والحيناوي قال أنبأنا القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت من زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه فقد أعظمه ولكن قد رأى جبرائيل في صورته وخلقه سادا ما بين الأفق. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا زكريا بن أبي زايدة عن ابن الأشبع عن الشعبي عن مسروق قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم فأين قوله ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. قالت ذلك جبرائيل كان يأتيه في صورة الرجل وأنه أتاه هذه المرة في صورته التي هي صورة فسد الأفق. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني فقال الذي يوقد النار مالك خازن النار وأنا جبرائيل وهذا ميكائيل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عمانة عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبانا لعنتها الملائكة حتى تصبح تابعه شعبة وأبو حمزة وابن داود وأبو معاوية عن الأعمش. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال سمعت أبا سلمة أخبرني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ثم فتر الوحي عني فترة فبين أنا أمشي سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري قبل السماء فإذا الملك الذي جاءني بحراء قاعد على كرسي بين السماء والأرض فجئت منه حتى هويت إلى الأرض فجئت أهلي فقلت زملوني فأنزل الله عز وجل يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله والرجز فأهجر. قال أبو سلمة بالرجز الأوثان. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة بالعالية قال حدثنا ابن عم نبيكم صلى الله عليه وسلم يعني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت ليلة أسري بي موسى رجلا آدم طوالا جعدا كأنه من رجال شنوة ورأيت عيسى رجلا مربوع الخلق إلى الحمرة والبياض
صبت الرأس ورأيت مالكا خازن النار والدجال في آيات نراهن الله إياه فلا تكن في مرية من لقائه. قال أنس وأبو بكرة عن النبي صلى الله عليه وسلم تحرس الملائكة المدينة من الدجال. باب ما جاء في صفة الجنة وإنها مخلوقة. قال أبو العالية مطهرة من الحيض والبول والبزاق كلما رزقوا أتوا بشيء ثم أتوا بآخر قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أوتينا من قبل وأتوا به متشابها يشبه بعضه بعضا ويختلف في الطعم قطوفها يخطفون كيف شاءوا دانية قريبة الأرائك والسرور. وقال الحسن النظرة في اللجب والسرور في القلب. وقال مجاهد سلسبيلا حديد الجريا قول وجه بطن ينزفون لا تذهب عقولهم. وقال ابن عباس دهاقا ممتليا كواعب نواهد الرحيق الخمر. التسليم يعلو شراب أهل الجنة ختامه طينه مسك النضاقتان فياضتان يقال موزونة منسوجة ومنه وطين الناقة. والكوب ما لا أذن له ولا عروة. والأباريق ذوات الآذان والعرى عربا مثقلة واحدتها عرب مثل صبور وصبور يسميها أهل مكة العربة وأهل المدينة الغنيجة وأهل العراق الشكلة. وقال مجاهد روح جنة ورخاء والريحان والرزق والمنضود والموز والمخضود والموقر حملا. ويقال أيضا لا شوك له. والعرب المحببات إلى أزواجهن يقال مسكوب جار وفرش مرفوعات بعضها فوق بعض لغبا باطلا تأثيما كذبا أفنان أوطان وجن الجنتين دان ما يجتنى قريب مدهامتان سوداوان من الري. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات أحدكم فإنه يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سلم بن زرير قال حدثنا أبو رجاء عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثني الليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينا نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ قال بينا أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر فقلت لمن هذا القصر قالوا لعمر فذكرت غيرته فوليت مدبرا فبكى عمر فقال عليك أغار يا رسول الله. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا همام قال سمعت أبا عمران الجوني يحدث عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس الأشعري نبي رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخيمة درة مجوفة طولها في السماء 30 ميلا في كل زاوية منها للمؤمن من أهل لا يراهم الآخرون. وقال أبو عبد الصمد والحارث بن عبيد عن أبي عمران 60 ميلا. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج النبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر واقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن حمام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول زمرة تلج الجنة سورة على سورة القمر ليلة البدر لا يفسقون فيها ولا يبتخطون ولا يتغبطون آنيتهم فيها الذهب ومشاطهم من الذهب والفضة ومجامرهم الألوى ورحم المسك لكل واحد منهم زوجتان يرام فسوقهما من وراء اللحم من الحسن لا اختلاف بينهما لا تباغض قلوبهم قلب واحد يسبحون الله بكرة وعشيا. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج النبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر ليلة البدر والذين هم على أثرهم كأشد كوكب إضاءة قلوبهم على قلب رجل واحد لا اختلاف بينهم ولا تباغض لكل امرئ منهم زوجتان كل واحدة منهما يرى مخ ساقها من وراء لحمها من الحسن يسبحون الله بكرة وعشيا لا يسقمون ولا يمتخطون ولا يبسقون آنيتهم الذهب والفضة وأمشاتهم الذهب ووقود مجامرهم الألوة. قال أبو اليمان يعني العودة.
ورشحهم المسك. وقال مجاهد الإذكار أول الفجر والعشي ميل الشمس إلى أن أراه تغرب. وبه قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فزيل بن سليمان عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخلن الجنة من أمتي 70,000 أو قال 700,000 لا يدخل أولهم حتى يدخل آخرهم وجوههم على صورة القبر ليلة البدر. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم جبة سندس وكان ينهى عن الحرير فعجب الناس منها فقال والذي نفس محمد بيده لمناديل سعد بن معاذ في الجنة أحسن من هذا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب من حرير فجعلوا يعجبون من حسنه ولينه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمناديل سعد بن معاذ في الجنة أفضل من هذا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موضع صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. وبه قال حدثنا روح بن عبد المؤمن قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فريح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرو عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 سنة واقرأوا إن شئتم وظل ممدود ولقاب قوس أحدكم في الجنة خير مما طلعت عليه الشمس وتغرب. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرو عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر ليلة البدر والذين على آثارهم كأحسن كوكب دري في السماء إضاءة قلوبهم على قلب رجل واحد لا تباغض بينهم ولا تحاسد ولكل امرئ زوجتان من الحور العين يرام فسوقهن من وراء العظم واللحم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا شعبة قال عدي بن ثابت أخبرني قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما مات إبراهيم قال إن له مرضعا في الجنة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن صفان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أهل الجنة لا يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق والمغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صفة أبواب الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أنفق زوجين دعي من باب الجنة فيه عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن مطرف قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الجنة 8 أبواب فيها باب يسمى الريان لا يدخله إلا الصائمون. باب صفة النار وأنها مخلوقة غساقة يقول غسقت عينه ويغسق الجرح كأن الغساق والغسيق واحد غسلين كل شيء غسلته فخرج منه شيء فهو غسلين فعلين من الغسل من الجرح والدبر. وقال عكرمة حسب جهنم حسب بالحبشية وقال غيره حاصبا الريح العاصب والحاصب ما ترمي به الريح ومنه حسب جهنم ما يرمى به في جهنم هم حسبها. ويقال حسب بالأرض ذهب والحسب مشتق من الحسباء الحجارة صديد قيح ودم خبث تقي التورون تستخرجون أو ريت أو قتل للمقبلين للمسافرين والقي والقفر.
وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم سراد الجحيم طواء الجحيم ووسط الجحيم لشوبا يخلط طعامهم ويصاد بالحميم زفير وشهيق صوت شديد وصوت ضعيف بردا عطاشا غيا خسرانا. قال مجاهد يسجرون تؤخذ بهم النار ونحاس السفر يصب على رؤوسهم يقال ذوقوا باشروا وجربوا وليس هذا من ذوق الفم مارج خالص من النار. مرج الأمير رعيته إذا خلاهم يعدو بعضهم على بعض مريج ملتبس مرج أمر الناس اختلط مرج البحرين مرجت دابة وإذا تركتها. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن مهاجر أبي الحسن قال سمعت زيد بن وهب يقول سمعت أبا ذر رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال أبرد ثم قال أبرد حتى فاء الفيء يعني للتلول ثم قال أبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن ذكوان عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتكت النار إلى ربها فقالت ربي أكل بعضي بعضا فأذن لها بنفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف فأشد ما تجدون من الزمهرير. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر هو العقدي قال حدثنا همام عن أبي جمرة الضبعي قال كنت جالس ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بمكة فأخذتني الحمى فقال أبردها عنك بماء زمزم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هي من فيح جهنم فأبردوها بالماء أو قال بماء زمزم شك همام. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي عن أباية بن رفاعة قال أخبرني رافع بن خديج قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحمى من فور جهنم فأبردوها عنكم بالماء. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحمى من فيح جهنم فابردوها بالماء. وبه قال حدثنا مسدد عن يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحمى من فيح جهنم فابردوها بالماء. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قيل يا رسول الله إن كانت لكافية قال فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حرها. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع عطاء يخبر عن صفوان بن يعلى عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادى يا مالك. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن أبي وائل قال قيل لأسامة لو أتيت فلانا فكلمته قال إنكم لترون أني لا أكلمه إلا أسمعكم إني أكلمه في السر دون أن أفتح بابا لا أكون أول من فتحه ولا أقول لرجل أن كان علي أميرا إنه خير الناس بعد شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا وما سمعته يقول قال سمعته يقول يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطابه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه فيجتمع أهل النار عليه فيقولون أي فلان ما شأنك أليس كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر قال كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. ورواه غندر عن شعبة عن الأعمش. باب صفة إبليس وجنوده. وقال مجاهد يقذفون يرمون دحورا متريدين واصب دائم. وقال ابن عباس
وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما مدحورا مطرودا ويقال مريدا متمردا بتكه وقطعه واستفزز استخف بخيرك الفرسان والرجل الرجالة واحدها راجل مثل صاحب وتاجر لأحسنكن لأستأصلن قرين شيطان. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت سحر النبي صلى الله عليه وسلم قال وقال الليث كتب إلي هشام أنه سمعه ووعاه عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال سحر النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان يخيل إليه أنه يفعل شيء وما يفعله حتى كان ذات يوم ودعا ثم قال أشعرت أن الله قد أفتاني فيما فيه شفاء يتاني رجلان فقال أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي فقال أحدهما للآخر ما وجع الرجل قال متبوب قال ومن تبه قال لبيد بن الأعصم قال في ماذا قال في مشت ومشاقد وجف ثلاث ذكر قال فأين هو قال في بير ذربان فخرج إليها النبي صلى الله عليه وسلم ثم رجع فقال لعائشة حين رجعت نخلها كأنها رؤوس الشياطين فقلت استخرجته فقال لا أما أنا فقد شفاني الله وخشيت أن يثير ذلك على الناس شرا ثم دفنت البير. وبه قال حدثنا إسماعيل بن أبي رويس قال حدثني أخي عن سليمان عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام 3 عقد يضرب على كل عقدة مكانها عليك ليل طويل فرقد فإن استيقظ فذكر الله إن حلت عقدة فإن توضأ إن حلت عقدة فإن صلى إن حلت عقدها كلها فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح قال ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه أو قال في أذنه. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حمام عن منصور عن سالم بن أبي الكعب عن كريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أما إن أحدكم إذا أتى أهله وقال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فرزق ولدا لم يضره الشيطان. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طلع حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تبرز وإذا غاب حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تغيب ولا تحينوا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها فإن هذا الدو بين قرني الشيطان أو الشيطان لا أدري أي ذلك قال هشام. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن حميد بن هلال عن أبي صالح عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مر بين يدي أحدكم شيء وهو يصلي فليمنعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. وقال عثمان بن الهيثم قال حدثنا حوق عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان فأتاني فجعل يحثو من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث فقال إذ أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذوب ذاك شيطان. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا حتى يقول من خلق ربك فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينته. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال حدثني ابن أبي أنس مولى التيميين أن أباه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال أخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس قال حدثنا أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن موسى قال لفتاه آتنا غداءنا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره ولم يجد موسى عليه السلام أن نصب حتى جاوز المكان الذي أمره الله به. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير إلى المشرق فقال إن الفتنة ها هنا من حيث يتلو قرن الشيطان. وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا ابن جريج أخبرني عطاء عن جابر رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استجنح الليل أو قال كان جنح الليل فكفوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ فإذا ذهبت ساعة من العشاء فخلوهم واغلق بابك واذكر اسم الله واطفئ مصباحك واذكر اسم الله وأوتي ثقاءك واذكر اسم الله وقمت إناءك واذكر اسم الله ولو تعرض عليه شيئا. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن علي بن حسين عن سفية بنت حيي رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا فأتيت أزوره ليلا فحدثته ثم قمت فانقلبت فقام معي ليقلبني وكان مسكنها في دار سامة بن زيد فمر رجلان من الأنصار فلما رأيا النبي صلى الله عليه وسلم أسرعا فقال النبي صلى الله عليه وسلم على رسلكما إنها صفية بنت حيي فقالا سبحان الله يا رسول الله فقال إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما سوءا أو قال شيئا